الوصفة تاع اليوم اللي بزاف سهلة ومعمرة بالبنة. باش حضرتها استعملت بسكويت. نقوم بكسر هذه البسكويت إلى قطع صغيرة أو تركها كما هي. خليته شوى ووضعته جانبا، وجبت كسرونة وضعت فيها نص مع 3 مغارف كبار سكر. لتحضير الطبق نضع الكسرونة على النار ونستمر في التحريك حتى يطبخ جيدا. نزيد للكريمة 2 علب كبار من كريم ديسر مع مغرفة صغيرة مليئة بالزبدة. نحضر الكريمة ونضيف إليها حبة موز مقطعة صغيرة وعصرة قارص، ثم نضع ونبعد ندير 2 مغارف من الكريمة ونبعد نحط نسيك. فشنحت 1 المغرفة تكون معمرة مليح، ونبعد نزيد نحط هذيك الكريمة لي كانت بقت لي. كيف في كل كاس ندير 2 مغارف كبار ومن الفوقها كامل راح.